السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا في افضل حال وانتم كتشاهدوا الوصفه ديالنا ديال اليوم غنشارك معكم وصفه رائعه جدا، سواء نساء او رجال واطفال كذلك ممكن يستعملوها الا كنتي كتعاني من اي مشكل من هذه الاعراض اللي غنقول لكم دابا: الزكام، العطس، الم في الراس، الحمى الشديده، وكذلك الناس اللي عندهم فقدان حاسه الشم وحاسه التذوق. هذه الوصفه هذه عجيبه جدا، هي اللي ما شاء الله نفعتني بزاف وقلت غنشاركها معكم مرحله بمرحله ان شاء الله. داكشي علاش تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وفضلا وليس امرا، سواء كنتي كتفرج في الفيديو بالغرض بالشفاء ليك انت او بالشفاء للشخص اللي هو قريب ليك. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم باش هذا الفيديو كيزيد يطلع اكثر للناس، والناس اللي كيعانيوا من هذا المشكل هذا كيلقاو هذا الفيديو وكذلك يستافدوا من الوصفه، وان شاء الله يكون الاجر ليا وليك. راه اي واحد كيبارطاجي اولا كيخلي لايك بالهدف اولا بالغرض ان الوصفه توصل للناس اللي مرض مساكن، الله يشافي جميع المسلمين، اكيد له الاجر، نيه ابلغ من العمل. وهاد الوصفه هذه كذلك ممكن يستعملوها الناس اللي بغاو فقط الوقايه، يعني ما مرض ما والو اللهم لك الحمد، ما مرض ما حتى شي حاجه، بغاو فقط الوقايه ليهم والوليدات ديالهم يقدروا يستعملوها كوقايه ما شاء الله. وكذلك ممكن يستعملوها الناس اللي مرض، يعني اي واحد ممكن يستعملها باذن الله. وصفه طبيعيه بمكونات اقتصاديه متوفره في جميع البيوت، وسواء كنتي كيف ما قلت لكم مريض او ما مريض غتعطيكم نتائج جدا رائعه، وكترفع جهاز المناعه ما شاء الله، كتخلي جهاز المناعه قوي وكيحارب جميع الفيروسات وجميع الامراض. كنتمنى الشفاء العاجل لجميع الناس اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، كيف ما قلت لكم، سواء بالغرض الشفاء اللي هو او بالشفاء لشخص اخر. يا ربي تشافي جميع المسلمين وترفع لنا يا ربي هذا المشكل هذا او هذا المرض هذا اللي ولا منتشر في جميع انحاء العالم دابا. اول حاجه في الوصفه ديالنا غادي تاخذوا الليمون او الحامض وغادي تغسلوها مزيان تاخذوا نصف حامضه اولا نصف ليمونه. الا لقيتوا هذاك الحامض او الليمون داك الاخضر غيكون من الاحسن، لانه كيكون يعني كونسونطري ولا كيكون يعني مركز بزاف، كيكون عنده المفعول ديالو قوي اكثر من هذا الاصفر هذا. وممكن تستعملوا كذلك هذا الاصفر اللي كان متوفر عندكم، فقط هكا باش اللي عنده الاخضر، اللي شي واحد عنده الاخضر يستعمل الليمون الاخضر احسن من هذا. صافي غادي ناخذ نصف ليمونه وغنحيد لها اكيد القشور ديالها، وكذلك حيدوا لها حتى داك العصف اللي كيكون لداخل تا هو حيدوه وتقطعوها قطع بحال هكا في الخلاط الكهربائي ديالكم. وكذلك الليمون ما شاء الله كيسرح لينا الجهاز التنفسي وكيخلي الناس اللي عندهم مشكل سواء في حاسه الشم او حاسه التذوق دغيا كترجع لكم حاسه الشم وحاسه التذوق، وما كياخذش معكم هذا المرض هذا مده اللي هي طويله. يعني من الاستعمالات الاولى ما شاء الله كتحسوا براسكم ارتاحيتوا، الجهاز التنفسي ديالكم تنفس الحمد لله وليتوا مرتاحين، ما كبقاش داك الالم في الكحبه، الم في الصدر. سبحان الله، وصفه معجزه. وهنايا ضفت كذلك الزعتر غادي تاخذوا تقريبا جات واحد المعلقه كبيره، وغادي تغسلوها، اكيد تنقيوها مزيان من دوك العواد اللي فيها ومن دوك الحجيرات اللي كيكون فيها، وغتنقيوها مزيان وتغسلوها وتصفيوها، وغنستعملوا ملعقه كبيره من الزعتر بعد ما تكون غسلتوه. وهنا عندنا حبه واحده من الثوم، فقط حبه واحده. استعملوا احترموا المقادير، يعني حرف بحرف كيف ما كنقول لكم، باش ان شاء الله تعطيكم نتائج كيف ما عطاتها لي انا. هذه الوصفه هذه رحمه للوالدين، اللي غادي يجربها غيترحم لي الوالدين عليها باذن الله، لانها غادي تعتقكم من هذا المرض هذا وغتعتقكم من هذا المشكل هذا باذن الله. فقط تبعوها كيف ما انا مشاركه معكم. بالنسبه لجميع المكونات راها رائعه جدا في ضيق التنفس وفي المشاكل ديال الجهاز التنفسي، بحال الزعتر والثوم كذلك والليمون والبصل. يعني ما شاء الله الا دخلتوا وقريتوا على هذه الوصفه هذه قبل ما تستعملوها غادي نشوفوا مكون بمكون انه كيرفع جهاز المناعه، بحال مثلا البصل، وسورتو استعملوا هذا البصل الاحمر، ما تستعملوش داك البصل الابيض، لان هذا البصل الاحمر كيكون ما شاء الله عنده فوائد جدا رائعه سواء للشعر او كذلك الجهاز التنفسي. وكذلك هاد القشور او الجلوف ديال البصله ما تلوحوهمش ما ترميوهمش، بالاحسن انكم دائما تجمعوهم بحال هكا باش ديروا تخدموا بهم في وصفات اخرى باذن الله. دونك ما ترميوهمش، خليوهم في الثلاجه، وقت ما بغيتوا تستعملوا شي وصفه ديال الشعر او اي حاجه كتجبدوهم. هنا عندي نصف بصله حمراء كيف ما قلت لكم، وغادي نقطعها قطع صغيره. البصل الاحمر كيساعد بزاف ان المشكل ديال الجهاز التنفسي ما كيبقاش نهائيا داك المشكل ديال الزكام، العطس وضيق في التنفس، كتحسوا بالجهاز التنفسي ديالكم مرتاح، وليتوا مرتاحين. كذلك حاسه الشم وحاسه التذوق كتولي سبحان الله، يعني دوك المسالك ولا الجيوب الانفيه صافي كيتسرحوا، ما كتبقاوش نهائيا كتعانيوا من اي مشكل. عرفتوا راه بمعنى بحال كنتو كتكذبوا الا شربتوا هذه الوصفه بالطريقه اللي غنشارك معكم ديال الاستعمال ديالها الصحيحه،
الصباحه راه غتصبحوا باذن الله الغد ليه غتحسوا براسكم فرق شاسع ما بين البارح واليوم مثلا الا استعملتوها مثلا اليوم. هذا ما كان حبيباتي. وغادي نضيفوا كذلك كيف ما شفتوا نصف بصله، ضفت الزعتر، ضفت الثوم، وهنا غادي نضيف زيت الزيتون اللي تا هو غني عن التعريف. بالحق نصيحه مني استعملوا زيت الزيتون اللي يكون يعني طبيعي ويعني عارفينه مطحون يعني على الايد ما مخلط ما حتى شي حاجه. انا هنا عندي زيت الزيتون اللي هو اصلي وطبيعي باش الوصفه كتجيب معكم نتيجه ان شاء الله من الاستعمال الاول باذن الله. غادي ناخذ تقريبا 2 معالق من زيت الزيتون، وهنا عندي عسل النحل الطبيعي. هذه راه من الاساسيات، الا ما كانتش عندكم العسل طبيعي ما تستعملوش نهائيا، ضروري يكون عندكم عسل النحل الطبيعي. ما شاء الله ما نحتاج نهضر نهائيا على هذا المكون، هذا هو هضر على راسو كيف ما كنقولوا، كيخلي ما شاء الله التنفس ديالكم سراح، كيعالج لنا جميع الفيروسات وجميع الامراض، كيخلي ما شاء الله كذلك الجهاز المناعتي كيقوى اكثر واكثر، كينقي لكم الذات ديالكم من جميع السموم وكيطردها، يعني بحال ديتوكس طبيعي. سبحان الله، عسل يعني النحل طبيعي تاخذوا غير معلقه الصباح هكا على الريق، راه ما شاء الله مطهر للجسم ديالنا، وكذلك كيقوي لنا جهاز المناعه غير بوحدو، مع انه يعني متخلط مع هاد المكونات كاملين. اشنو غادي يعطينا؟ شوفوا نتوما غير الوصفه ما شاء الله والمكونات ديالها وغتعرفوا اكيد الفائده ديالها على الصحه ديالنا باذن الله. صافي غنتاخذوا جميع هاد المكونات ما تضيفوا لهم حتى قطره الماء. بالنسبه لواحد المكون نسيت ما قلتوش لكم من قبل، راكم شفتوا اكيد، راه كتشوفوا كلشي في لا فيديو، اللي هو الزبيب. تاخذوا الزبيب، ومن الاحسن يكون عندكم الزبيب هذاك الاحمر اللي كيكون منفوخ وكبير شويه، كيكون الزبيب الاحمر كيكون من الاحسن، كيكون رائع جدا. عندكم هاد الاصفر استعملوا، انا فقط كنقول لكم الا كان عندكم هذا زعما غيكون خير او الاحسن من الاخر، هذا ما كان. دونك غتستعملوا معلقه صغيره من الزبيب فقط لا غير في هذه الوصفه هذه، وغادي نطحنوا ليا كلشي مزيان مزيان. كيف ما قلت لكم ما تضيفوا حتى شي قطره ديال الماء، راه بصله وكذلك جميع المكونات كيطلقوا لنا داك الماء ديال الثومه كتطلق الماء، دونك غير خليو الوصفه تطحن على خاطرها صافي، وكتعطيكم واحد الخليط او واحد الوصفه اللي هي تقريبا عاقده واحد شويه، واحد العصير اللي هو عاقد. كناخذوا لابد تاخذوا الصفايه فاش غنصفيو جميع دوك المكونات، الزبيب دوك البقايا ديالو او الشوائب ديال الزبيب، كذلك البقايا ديال الزعتر، كناخذوا فقط هذاك المحلول او داك الماء اللي طلق لنا فيه جميع المكونات اللي وضعناهم في الخلاط الكهربائي. صافي غادي تحاولوا انكم ضروري تصفيو مزيان الوصفه وتخليو الوصفه كسائل، كيولي عندكم فقط سائل بحال العصير. الا شفتوه بحال الشكل ديالو او اللون ديالو، باش هكا نقرب لكم الصوره اكثر، اللون ديالو كيكون بحال اللون ديال عصير البنان مثلا، بحال هكا. فقط اللي غيجرب هذه الوصفه هذه، نساء او رجال اي واحد ممكن يستعمل هذه الوصفه هذه فقط فضلا وليس امرا. نرجو عندي فقط التعاليق، الله يجازيكم بخير، وكتبوا لي شهاده حق في هذه الوصفه هذه، لان من اول استعمال غتعطيكم نتيجه 100% الا تبعتوها بهذه الطريقه اللي غنشارك معكم. دونك رجعوا عندي فقط التعاليق وقولوا لي الراي ديالكم، باش هكا الناس كيشوفوا التعاليق ديالكم وكيزيدوا يتشجعوا باش يجربوا الوصفه وكيثيقوا فيها اكثر واكثر. وبارطاجيو الفيديو مع اكبر عدد ممكن من الناس باش تعم الافاده باذن الله، واللي مريض ان شاء الله يوصل ليه هذه الفيديو هذه. بالنسبه لطريقه الاستعمال، غادي تاخذوا واحد الكاس صغير ديال الماء دافي، وغادي تضيفوا له 2 معالق من هذا الخليط هذا، 2 معالق مع كاس ديال الماء دافي، وتشربوا هذا الخليط يكون دافي. اخر حاجه قبل ما تنعسوا، يعني في الليل قبل ما تنعسي غتشربي كويس ديال الماء دافي فيه 2 معالق من هذه الخلطه هذه وغتنعسي. الغد لي غتحسي بفرق جدا واضح، واستعملوها 3 ايام باذن الله. صافي ما غيبقى فيكم حتى شي حاجه بحال كنتو كتكذبوا. ان شاء الله نتمنى الشفاء لجميع الناس، ويا ربي يا ربي اللي مريض الله يشافيه، والناس اللي بغاو فقط الوقايه يستعملوها كذلك. ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاستحسان ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي بخير وعلى خير، وبوسه كبيره لكم. واللي بغى يتواصل معايا في الانستغرام ديالي غنخلي لكم جميع الروابط ان شاء الله في صندوق الوصف. مرحبا بالجميع باذن الله.